هاي نحن هلا بريف دمشق زمن الكورونا. الشوارع شبه فاضية أو فاضي، يعني مثل هالأيام بتكون مليانة العالم هون. هاي محلي، محلي ضمن بيتي طبعا، يعني كل وقتي بقضيه هون بالمحل.